اريد اعرفكم الحقيقة. صباح الخير، الساعة 7:15. اهلا وسهلا بكم اعزائي المشاهدين، وفيديو جديد واسواق جديدة، no frills، بدون زخرفة. سعرها الاصلي 88. ليش 5 9 5 دولارات و29 سنت؟ كانت ب5 دولارات 8، هاي 3 pound. شوف، صباح الخير حبايبي، هاي راح نطلع نفتح الباب وراح نروح. هسه شو نسوي؟ نذب ال recycle، يعني الاكل، نذب الاكل ما مكان مخصص مال الاكل والغراض. هاي هنا ال recycle، هاي الزرقاء شوفوها مخصصة. هاي نجي الجوا نذبح بيها اوراق، الفلين، البلاستيك. هاي مالت الاكل، هسه ذبيت بيها اكل عبالك كنت اصور. okay، وهاي مال النفايات، هاي مال النفايات تقدر من داخل البناية، كل طابق بيها انبوب، غرفة، وتقدر تذب بيها النفايات، يعني ما تنزل جوا، ما تحتاج تنزل جوا. بس ال recycle والاكل لازم تنزل جوا وتطلع. فهسه نفتح الباب نروح نتسوق. اخذت عربانتي، هاي ندوس هيك، دخلت. هسه راح نفتح الباب حبايبي. انا هذا الفيديوهات راح اشرح بيها هي تعريفكم على الحقيقة والمعيشة اللي موجودة بكندا، لان دا اشوف كثرة هواية يعني مثل الدعايات، اعلانات كندا وكندا والحياة بكندا وهكذا، يعني هالقد مبلغ انت من تشتغل تستلم. شوف العاصفة هاي اجتنا ذاك اليوم خميس على الجمعة اجتنا، شوف الثلوج هاي. لا، كان لحقت بس. حبيبي راح حبيبي حبايبي، اليوم راح نروح نتسوق ونراويكم الاسعار مال المسواق من مخضر وغير اشياء، لان دا اشوف هوايه فيديوهات دا ينزلون غير حقيقيه على المعيشه هنا بكندا، بان انت تاخذ هالقد اجور وتعيش حياه رائعه. تشوفون هاي البنايات، هم احكي لكم عليها البنايات لان انا قديم بهاي المنطقه. نزلنا من السياره، راح ناخذ هاي عربانه، خلي فيها مبلغ هو 25 سنت، قطعه معدنيه مثل هاي، عم تفتح القفل تاخذ العربانه وتتسوق، عم ترجعها لا تشمرها بغير مكان. اكو دولار، هي نفسها بس بغير مناطق بدولار، فيعني اكو بيهم يعوفوها، يعني بس يحطها بالسياره، كبار بالعمر، يعني يقول لك شنو 25 سنت ما تاثر. ها دولار الأصل. نسيت انا خطة عندي. Can I have it? Thank you. هاي بدون ما هاي طيحت، انا متوهم. دولار دولار، هسه اراويكم هاي هذا الدولار، بعدين اراويكم العملة. وهاي مثل ما تشوفون العربية هاي الآن سويت. ما اقدر زحمة، يعني الناس اصورها. احكي لكم على الاسعار كلها شلون كانت قبل اكثر من 10 سنين، وشنو الاسعار هسه، وش قد الاجور كانت همينه قبل 10 سنين اكثر، وشلون الاجور هسه والايجارات وكل شيء. يعني من اجيت بكندا شوفوا الاسعار شلون فرقت. شوفوا سعرها بستة خمسة وتسعين ناين، وهي سعرها مسوين عليها sale 2.08 دولار. شوفوا هاي هذا. هذا وهذا هو السعر الحقيقي. هسه السعر هنا، السعر هذا هسه الموجود، وهذا عليه تخفيضات. يعني هي سعرها الاصلي 88، والك طبقة واحدة بالعائلة. هاي limited 1 per family، يعني طبقة واحدة تاخذ لك. فهي هاي سعرها كانت 3 دولارات يعني تقريبا، حتى بدولارين اول ما جتها قبل 10 سنين. هذا الحليب هم كان 3.5 دولارات او 3 دولارات و25، هسه بيش؟ 5.89. هسه افركم وراويكم الاسعار. الطبقات هاي 12، احنا درزن هنا، يعني احنا بلداننا ماكو، اكو درزن. هاي 18، وهاي اسعارها. هاي درزن 12 مسويها ب 3.69، كانت ب 4 دولارات، 12 بيضة. هسه نروح نكمل مسواق، شوف شنو مكتوب بالورقة. هاي خانة العصاير. هسه احنا وين نروح؟ نروح نشوف هاي الورقة، potato وبصل. هاي potato، هاي النوعية 5 دولارات و29 سنت. يخلوا لك سنت عمود ما تبين هاي 29، تقراها 5 انت لا ارادي، وهاي هم يعني تقراها 5. هاي 5.79، يعني 5.89 اللي هي هاي الصفرة وهاي الحمراء، حمراء من 5.29 وهاي 5.79. فناخذ احنا من هاي لين هاي شوية اطعم، احسن من الحمراء. هسه نروح للبصل. انا هذا الاحمر ما احبه صراحه. باعوا سعره ب8، انتوا لو تدرون هاي ايش قد سعرها، كان دولارين، وهذا بدولار الچيس كان، هسه ب6، عليه تخفيضات دولارين، ب4. هذا بدولار، هذا كان قبل اكثر من 10 سنين، وهذا همينه كان بدولار، هم يجي بدولار، دولارين هيجي، بس الاصفر اكثر يعني ينزل ومرغوب. هسه شو نروح نشوف بعد شنو. هاي الطماطم ب3، هاي على ال pound، يعني اقل من نص كيلو. يبيعون هنا على ال pound مو على الكيلو، وتقدر تاخذ قطعه، قطعتين. شوفوا هذا هنا يسمونه على sale، عزل، هذا يعزلونه يبيعونه بنص السعر. هذا المحل يعني ما حد ياخذه نص السعر لان ما يعرفون ايش قد السعر هو الاصل، عمود ياخذه بنص السعر. فالعالم اغلبيته تشتري يعني نظيف من هنا افضل من ما يشترون من هذا. اكو محلات هسه اعرفكم بها. يعني شوفوا الحياة هنا، يقول لك يعني حياة راقية وكندا وكندا. هاي كانت الطماطة سعرها 50 سنت من اجيت انا، النص كيلو، وشوفوا هسه النص كيلو ب3 دولارات. هاي هسه زين، كانت ب5 دولارات النص كيلو. شوفوا هاي كله النص كيلو التفاح 2.5 دولار. هاي چياسة، اكو هاي الچياسة يصيرين 4 pound ب8، هاي 3 pound. شوفوا ب8، هاي ماكو هيك اسعار كانت، يعني غلاء فظيع صاير عندنا. هاي قبل الازمه، احنا هاي اسعارنا قبل الازمه باديه كل شيء. يعني احنا اسعارنا يعني كندا هي يمكن اغلى دوله بالنسبه للمعيشه والرواتب، يعني الرواتب قليله يعني والمعيشه غاليه، كم يعني اكل وشرب وايجارات وتامين سياره وغيرها وغيرها. هذا الموز هنا هو هذا ارخص محل يبيعه، No Frills، وموزه زين 59 سنت النص كيلو، باعه كله بالنص كيلو. شوفوا هاي العنب نص كيلو ب3، 3 دولارات، يعني مو هاي 69. الخس، راس الخس ب3. شوفوا كان هذا ب5 قبل فترة، هسه نازل. شوف لك راس زين، راس خس ب3 دولارات اللي هو هذا، ما تشوفون هذا يعني زين هسه نازل. شوفوا كحجمه. هذا نجيب مثلا هذا صغير وغيرها. هسه اراويكم هنا strawberry مسوين عليه، هذا نص كيلو يعني هم pound. الفراولة ب4 دولارات، يعني عليه هو تنزيلات، ما دام اصفر عليه تنزيلات، بس ما كاتبين ايش قد التنزيلات هنا. شوفوا هذا هنا سعره 8، الفراولة هم نص كيلو، هو اقل من نص كيلو مثل ما قلت لكم 400. باعوا الوزن 454 غرام. شوفوا هاي بطيخة ب6 دولارات، هاي صغيرة يعني. هاي الرقية همين ب6. شوفوا هاي مثل الطوبة الصغيرة، شوفوها بدي، شوفوها. هاي البطيخة ب3، عليها منزلين 50 سنت، يعني 3.5 كانت. شوفوا هذا كله بال pound. هاي اثنين ب2 دولار، هاي المانجو. هذا الكيوي 59 سنت، عليه sale هم 28 سنت. هاي الاسعار. شوفوا هذا التفاح ب3 النص كيلو، هذاك ب3.5، هذا ب2.5، ب2.5، ب2.5. شوفوا عرموط ب2 دولار، عليه نص دولار تخفيضات. هذا العرموط المجمد بنص دولارين، عليه نص دولار تخفيضات، وهكذا، والبرتقال واللالنجي وكله. يعني هاي هي مقاربة الأسعار. هذا عرموط هنا حجري يسمونه، 2 دولار، عليه نص دولار همين تخفيضات. هذا البرتقال ب2 دولار. يعني هي تجي حسب الحالة، حسب الحصاد، منين جاي، من يا دولة. يعني احنا ما عندنا هنا كندا ماكو زراعة، يعني هي عبارة عن ثلوج، فكله يجي مستورد إلا بالصيف. هذا ال cheese 5 باعوا، عليه تخفيضات دولار مال التفاح، اللي هو ايش قد هذا؟ شوفوا كيلو و800 غرام، 4 pound. شوفوا يعني 4 pound أقل من نص كيلو، فيصير أقل من الكيلو وين لو نص كيلو. هذاك ب5 تفاح ماكنتوش. وهسه اخذكم اراويكم على الخضروات، عمود احكي لكم على الاجور والايجارات، واذا السياره، اذا عائله، يعني شنو، اذا اكو مساعده من الدوله. فلفل هذا cheese 5، ست فلفلات، 6 بال cheese باعوا، وزنه 2.5 pound، كيلو 130 غرام. شوف هيك دقيقين بالغرامات. هسه نروح هنا اراويكم البصل. البصل وين؟ هذا ب1.5 دولار الوحدة، اللي هي هاي. Okay، هذا كرفس بس سيقان، يعني ما عندنا احنا بدولنا يمكن، بس هسه نزل ما اعرف. هذه ب2 دولار. هذا هاي فجل الباقة بدولار رتش، 1.69 دولار، يعني 1.70 دولار. هذا معدنوس، لا مو معدنوس، نسيته، كزبرة يمكن، دولار هاي الباقة. هذا معدنوس، شوفوا هالباقة، هاي الباقة سعرها هذا الإيطالي 2 دولار. هاي القهوة ب10، كانت يمكن ب4 دولارات، صارت ب10، يعني هاي أسعارها بكل مكان.